ما حامداش على الله. هذيك الخبيزه راه درتها بوجهي، هذيك الخبيزه راه غندير بها الدار، ماشي غنصرفها على الولاد ونكبرهم من نيتك. هزيهم ديهم الخيريه. تكوني والداهم انت ونديهم الخيريه. لا بغيت باهم يتحاسب، سيري في حالك، سيري دي ولادك الخيريه، لوحي ولادك، نوضي صرفي على ولادك. عباد الله راه عندهم باهم، وربي عطاك خبزه، ربي عطاني خبزه عليك الله. بعت وجهي انا باش تشوهت، باش وليت كندخل فلوس، ربي عطاني خبزه، ربي غيقول لي تعراي ودخلي فلوس. لا عليك الله، ربي ما عطانيش خبزه، هذيك خبزه درتها لراسي انا، مشيت تشوهت ودرتها. ربي حاشا لله واش كيسهل في الحرام. ربي عطاني خبزه، مشيت حيدت سروالي وتشهرت ودرت قناه، وتقول لك ربي عطاك خبزه. عليكم الله، صرت تقراو الخرا. سيروا شوفوا المغاربة البحالي اللي واعيين، قوتوها لا بقيتو في المغرب. عرفتي المغاربة ما قاريينش، بحال غابه، بحال كدوري في شي غابه فيها البقر والحيوانات. تنطالب من الناس اللي واعيين انهم يهربوا، الا عندك باش تهرب هرب. اويلي مع من عايشين، اويلي مع من عايشين. انا اللي بعقلي قالوا عليا حمقى، وهما اللي حماق دايرين فيها بعقلهم. نعلكم الله يا الشياطين. ما دخلوا، ما هضروا على الماء اللي مقطوع، ما هضروا على الحالة اللي انا كنعيش فيها. ويلي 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 على حاله، ويلي على شوها، ويلي على حاله، ويلي ويلي ويلي. ويلي على حاله ويلي. انا قلت لك غير نشف وسير تجلس. ناض كيهز ليا في الماعن وتيلوح فيهم ولد الحرام. لوح بعدا غير السدادر ديال داك المسخ، صدقهم. خاصها تشد، ما خاصهاش المسكينة نشوفوا لها حل، خاصنا نشدوها. راه المراة في المغرب هي عدوة المراة، ما تقولش لك شو مسكينه كي مكرفصه ولا خلي داك الشيء، اجي صافي، خلي داك الشيء تما صافي. سير تسخن ليا الحانوت، سير جيب خوك الحليب وجيب ليا ما ناكل صافي. 11 عام وما تنفعنيش، كرشاش ولدات، كرشاش ولدات. الدري ما عندوش الحليب، غادي نعيط لمول الطاكسي نعطيه 600 درهم. واش انا عندي 600 درهم؟ اويلي على بلاد، اويلي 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 اويلي. رايان صافي، هذا هو الحل. نخرج اليوم بالليل اختي نحيد stress صراحة. ويلي نبقى انا شريفه، انا عفيفة. نعيط للطاكسي ديالي اختي اليوم بالليل غادي تشوفوا السهرات. قسما بالله نهار غنولي نولي كلشي يحترمني في هاد البلاد الكحله. فوقاش كيعايروني، ما تيشوفوني خدامه حلالا طيبة. المهم تسناو معايا. اصلا انا السمعة ديالي موسخه في المغرب، واخا انا محترمه، حسن نزيد نوسخها، حسن ندخلهم معايا la boîte. انا نعم قال غنمشيو اللي غنديرو ما غنقولوش. شوفي انا راه واخا كنشرب ما تندوخش، غير كنزيد نقباح. سمحي لي انا كنحترمك ولكن قطعت عليك. صافي شوفي، كوني مزيان وتهلاي في راسك بلا ما تعمري راسك بهاد المشاكل. انطونيو فين شاده؟ داك القواد اليوم نخونو، اليوم نمشي ندبر على راسي. وقت طنجه كلشي يجي عندك قدام ونعطي لهم مقاتلة العصا. والله. ومخلي وحده كيتوته وتيدور ليا هو عويدات الند. راه هو اللي خصو يخدم ويردم ويجيب الفلوس ويخليك انت مرتاحة. ما تيصرف عليا ما حتى شي حاجة. مشيت اليوم تقديت من كارفور، جبت شوية دجاج انا وامي، جات ياكلوا لينا. هاد السيد هذا ما عرفتش، في الاول قلت لامي، قلت ليها كري ليا راه غندم، قلت لامي كري ليا، قالت لك لا غير اجي راه غتجلسي في البيت وما غيجيش عندك. ها هو دخل عندي، بغيت شهر راه غنشهرك دابا وكن غنسد عليك ديال بصح. ولكن قولي غنطفيك. ولكن غادي نخرج مرة بقى نرجع. انساني انا نقول يلا وحيد تقولش لي رزقي. ماشي زعما محدود. ماشي ديال محدد، داكشي ديالي. جاي كتبروفيتي، ما كتصرف ما كتدخل، داير فلوسك في جيبك. 80 درهم. يلا حطها دابا. بقات في الهضرة، حل الفم. انا شوف داك الوراق ديال الطبيب والدوايات وكلشي راه غيتحسب عليك، راه غندفع داكشي للمحكمة. وكيما انت كتقول ما كاينش القانون، انا كنقول راه كاين القانون. ها حنا غنشوف. زعما راه انا كنبروفيت، فانت تبروفيت، زعما راه انا مطور كابر مع وادات كنبروفيت. سيري بحالك. Bring it, bring it. نساعدوك. علاش؟ الشيطان دير صاحبي في القهوة ما كتصرفش عليا. الطبيب في الاول مشيت خلصت الطبيب، دابا عاوتاني خلصت الطبيب، وما علاش اخويا هادشي؟ القهوة ديال لقينا فيها. هذا ما تبقاش هو ديال تهضري. سكتي. اش؟ اللي دارت لي هادشي قلت لها في الاول ما يخرج يكري ليا ونجيب حوايجي ونسكن مستقره، حيت الا جلست هنا غيبقى يجي عندي، غيبقى انا يجي. خويا دابا يلا. قلت لك قلت لك. ما تتغلبش فرحت الملعين. شي من تزوجت بيك كنمشي نشد لوطيل بزباله الفلوس، شاد مول الدار انا نعطيه دوك الفلوس، واش غيطلق ليا الماء؟ يدير ليا الساريج هنا، يحفر ليا بير. الله معاك. صافي بيناتنا القانون ولد الناس. برينجلز ضيعتوها، خلينا مخلصينها بالفلوس برينجلز. خبعتها. جلسي جلسي. ايوا كاينه. جلسي بنت الحرام. هذاك الشيء اللي صيفطتي ليه راه يسجلوه ويحطوه في اليوتيوب. الكلبة الشيطانه، ها سي حطوها، هادي راه كتبقى طفله وما كتعرفش. اصلا. راه هذا القانون يحاسبك عليه. حط كاينه قراعي في الماء في البار، هذا البارد انا نشرب رايي. يلا امير يلا. سير حط لهنا. عطفني يلا مسكينه، راهي نهزها حطها في الباب. صافي نتزوجوا نشوف. ما تحطش من ولدك العالك الله قبله كتخبط فيه. انت عندك شي كبده على ولادك؟ سير الشرير، سير الشيطان، سير. حلوة حلوة ولدي ولدي. نديرو شي. قسما بالله انا غنلوح لكم فيديو. يلا جيت اليوم من الطبيب، هاد الحماله الاخرى والله يما ديالي، ومشيت نخسر في الطبيب والمصاريف امي السبب امي. حتى بديت تنسبها وليت مسخوطه. قلت لها دابا امي تتسحب الجواج بحال با وهي تيتخاصموا تيبقاو في الدار. قلت لها حنا راه بحال الاعداء، راه تغفلي يدير لك شي مصيبة. تتسمعش امي، ما تتيقش. تنقول لها راه هاد الزواج ماشي بحال ديالكم، هاد الزواج ديال عدو كيتكون عدو وباغي ي profiter مجوج بك. اصلا حنا مجوجين غا باش ي profiter فيا، مجوجين غا باش ينصب عليا. دابا شنو مبوق؟ ضرب شي فانيله. لا تبانو عينك بحال مبوق ولا ضرب الغبرة. شحال تجيب حتى يخرج. هزي داك الولد امي تيمشي بحالو عاد سيري. سالينا شي انا كنت كنعيط لك، ما دابا سالينا صافي. انا طلعتك هبطتك، عرفتكم تتسوى والو. انا هز عائلة، هذا شريت ليه جوج طحانات. ولادي انا ما تنطحنش ليهم العصير، شريت ليه جوج طحانات، باكية الفرماج كل نهار، باكية الفرماج، طارو ديال الحليب، les couches، الدواء، الطبيب. انا اللي تنولد بوحدي تنصطاب. وقلنا لك في الاول اول الناس ما كتعاونيش، ما كتصرفش عليا كزوجة. جلست تشد ولدك، كتمشي للقهوة تهرب، تتهرب للقهوة فين كاينه السحابات. لا انت جيتي عندي فيه. نشوف ولدي. لا. على برا نشوفو. لا صافي، واحد فينا يا اما تخرج انت يا اما نخرج دابا انا، حيت انا مفارقه معاك. انا في الاول قالت لي امي والله ما غيدخل عندك، قلت غتشد تيقارك ونشد تيقاري. من جيتي صافي. لا جيت نهضر معاك ماشي نشد تيقاري وبقيت نقول عليه في اليوتيوب. ديري ما نجبدك. ما نجبدكش انا، بيناتنا القانون، بيناتنا المخزن. انا راه واخا تنضحك هادشي من تشوفني تنضحك عرفني حاقده. شوف الافلام الرومانسية وديك الخرا ديالك بلا ما ديرو. الله انا عارفك تتقول مسكينه غنعنكها غنبوسها غطرطاب. الله يرزيني في اعز ما عندي. شوف انا راه حامله، راه كتزيد تستفزني. غنشوفوا ولدي في كرش نشوفوا. شوف راه يلاه مشيت للطبيب ومخرجه ليا فيتامينات شحال من حاجة باقا ما شريتهاش، يقدر يطيح في اي لحظة حيت عندي العصب. انت غتبعد مني. علاش؟ راه قدام الناس الا مشات طاح ليا بنادم غنصيفطك للحبس. انا قلت لك نشوفوا ولدي. سيمو ما تنتفلاوش. انا نشوفوا ولدي وصافي نحيد ونخرج بحال دابا. وشوف الله يرزيني تنكرهك، واش فاهمه؟ صافي يلا شوف. شوف ولدي. انا عيط لامي واجلس. انا نشوف ولدي، نشوف ولدي. دابا شوف قلت غادي تشوف ولدك هذا. نشوف ثاني ونخرج. وسير بحالك. والله حتى نشوفو ونخرج. وراه واخا تنضحك. والله إذا وشوف تنشوف البرودة ديال الدم اللي عندك يا البلايص. صافي يلا حيت شوف. واحد بعقله ما غاديش يتبرع. دابا شفت هذا ياك، شفت هذا، هذا شفته، شوف ثاني شوف راه انا كنستفز ملي كنتعصر راه كيطيح لي بنادم بعد مني. وما شكون ما كتسمعش. ولا امي حد والله ما عندي. والله ما عندي صوت ولا. تسنى يا امي ولا تيخرج هو ونعطيك سيري شري شارجه. هو الملحن كيدير 30 درهم. راه بغيت نعطيها تشري لي الدواء، خاصك دير شي حل دابا تخرج. شنو غدير؟ باقي ما خرجش انا. شنو نخرج انا؟ دير لي. وعلاش ما تخرج؟ خرج ليا من بيتي، خرجي من بيتي. خلي الفكرة ديالي. راه انا ديالي اش كاين؟ ريان اويلي هذا كتاكل. صافي خرج رايان باش نهضر معاه الكلمات وغادي نخرج دابا مرة. خرج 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 ليها. انا ما عنديش كلمات وخرج. خرجي ليها. سد معاك ديك الباب، ما عنديش كلمات باش نخرج. يا سيمو غنمشي نجيب التليفون. صافي جري معاك امي هذه حلت الباب، جري معاك. امي باغا تمشي تشري لي الدواء وتجيب التليفون. سير بدون. هذاك الصوت باش ندوي معاك ونخرج في حالي. والله تنخرج مرة. ها هو الصوت. حيد الصوت، ما قلتي حتى حاجة مفيدة. سير سير بعد مني سير. دابا هادشي الكلام في الاخر.